عليكم كي دايرين بخير لاباس عليكم. نتمنى بالله تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. كما كتشوفوا الصوت ديالي مازال شويه مبحبح، مازال عندي شويه الصوت ديالي ماشي هو هذاك. وبالرغم من ذلك بغيت ندير لكم واحد الفيديو اللي تحت طلب بزاف ديال المتتبعين ديالي اللي عندهم واحد المشكله ودائما كيطرحوا عليا اسئله بخصوص الموضوع ديال النظام الغذائي اللي كنت متبعاه ملي كانت عندي قرحه المعده، وهذا هو الموضوع ديال اليوم. كما كتعرفوا انا منين لقيت عندي قرحه المعده، القرحه اللي نتوما كتعرفوا اما كتجي بسبب ادويه كنا استعملناها واحد المده طويله، ولا مهم عندها بزاف د الاسباب، ومنها كيكون الناس اللي عندهم جرثومه المعده كما كانت عندي انا هي اللي سببت لي قرحه المعده. المهم هذه قرحه المعده عندها بزاف د الاسباب، ماشي غير جرثومه المعده. انا كانت عندي بسبب جرثومه المعده. يوفى كنلقاو عندنا قرحه المعده خاصنا يعني ناخذ واحد الاحتياطات ديالنا اللي ضروريه باش نقدروا نتخلصوا من هذه القرحه وتشفى لنا في مده قصيره. انا في الاول في الحقيقه ما عرفتش كيفاش غنتعامل معها، حتى رجعت عند الطبيبه ديالي وعطاتني بزاف ديال النصائح. مشكوره الطبيبه، الله يرحم ليها الوالدين، يعني نفعتني بزاف النصائح ديالها وبداك الحويجات اللي قالت لي خذيهم ما تاخذيهمش، كتبقى دائما كتعطينا نصائح نفعوني بزاف. درت ديك النصائح في الحقيقه، يعني خديتهم بعين الاعتبار وبديت نتبعهم حتى الحمد لله. وليت كنحس براسي راه الاعراض بقاو كيمشي، وليت الصحه ديالي شويه الحمد لله مزيانه. حتى نتوما بغيت نتقاسم معكم التجربه ديالي باش نتوما تستافدوا منها من البدايه حتى النهايه. اول حاجه نصحتني الطبيب قالت لي بالنسبه للناس اللي عندهم تدخين يحيدوا التدخين نهائيا. الرجال اللي كيدخنوا، مهم الناس اللي مبليين بالتدخين اللي عندهم قرحه المعده، يعني ضروري خاصهم يحيدوا التدخين. ثاني حاجه وهي النظام الغذائي ديالنا خصنا نحيدو منه شحال ديال العادات خصنا نحيدوهم من النظام الغذائي ديالنا. اول حاجه وهي التوابل. بالنسبه للتوابل شحال الناس اللي عندهم قرحه المعده وما كيبغوش يحيدوا التوابل من النظام الغذائي ديالهم. ملي كنقول التوابل كنعني بهم الابزار، سكينجبير، التحميره، ديك الحاجه اللي فيها الحروره، ديك الحاجه اللي حاره واللي غتاثر لنا على القرحه ديال المعده. نحيدوا التوابل من النظام الغذائي ديالنا بتاتا، لان هاد التوابل كيأثروا على القرحه. المشروبات الغازيه نحيدوهم خطره، يعني تا هما ما ناخذهمش بتاتا، ولو مره في السيمانه ما ناخذوش المره. يعني المشروبات الغازيه حتى هما حيدتهم من النظام الغذائي ديالي بتاتا، ما بقيتش كناخذ المناضه بجميع الاصناف ديالها. مشتقات الالبان، كاين الناس اللي كيقول لك لا الحليب ضروري خاصنا ناخذه، ويعني الحليب فيه الكالسيوم، يمكننا نعوضوا الكالسيوم من حويجات اخرين، ولكن المشتقات الالبان الاغلبيه ديال الناس اللي عندهم قرحه المعده هاد ملي كياخذوا الحليب ولا المشتقات ديالو كيولي عندهم حرقه في المعده بسبب داك المشتقات ديال الحليب. يقدروا الناس يمشيو الحليب اللي كيكون فيه 0%، يعني داك الحليب ديال الريجيم، وإلا لقاو بان حتى داك الحليب ديال 0% كيدير لهم حرقه يوقفوا داك مشتقات الحليب ويعوضوا يعني الكالسيوم بشي حويجات اخرين، الماكله اخرى اللي فيها الكالسيوم. الحاجه الثالثه وهي المقليات، الحاجه اللي فيها الزيوت طايبه في الزيوت كامله. الحاجه اللي طايبه في الزيوت كامله خصنا نبعدوا منها. الحاجه المقليه كامله واللي طايبه في الزيت، لان داك الزيوت حتى هي كتولي كدرنا كتصعب كدير لنا عسر الهضم، وكدير لنا يعني كيولي عندنا واحد الارتجاع ديال الحموضه في المعده. كاين واحد العادات خصنا نركزوا عليهم حتى هما نحيدوهم، بحال شرب الماء. خاصنا دائما نلتزموا بان الماء ما نشربوش وسط الماكله، لان كيسبب لنا حتى هي كيولي لنا عندنا حرقه في المعده، وكتر كيولي عندنا ارتجاع ديال الحموضه. نشربوا الماء اما قبل الماكله بواحد نص ساعه ولا اكثر، واما من بعد الاكل بواحد ساعه ونص ولا ساعه. المهم نخليو حتى ناكلوا بواحد المده يعني ديال ساعه ولا ساعه ونص عاد نشربوا الماء. ما نشربوش الماء مباشره بعد الاكل. يعني وواحد العاده حتى هي نحيدوا مباشره نتكاو. كاين الناس اللي غير كياكلوا يا اما كينعسوا اما بعد مره كيديروا واحد الحركه اللي هي يتحناو هكا. ما نتحناوش مباشره من بعد الاكل، داكشي كيسبب لنا ارتجاع، داك الاسيد ديال المعده كيرجع لنا في داك الانبوب اللي عندنا بين المعده وبين الحلق، كيولي عندنا الحريق في داك الانبوب بسبب داك الاسيد اللي كيرجع لينا وكيسبب لنا التهاب، لان داك الانبوب ما مديوش من داك يعني دغيا اون فوا كترجع له داك الاسيد كيولي عندنا التهاب في الحلق ديال
في المريء ديالنا. نحاولوا نركزوا على هذا الامر بزاف، ما نتحناوش وما نعسوش مباشره بعد الوجبه ديال الماكله، نخليو واحد المده حتى تهضم لنا الماكله عاد نعسوا. وإلا بغينا نعسوا نديروا واحد الوساده تكون عاليه شويه. كاينه واحد الحاجه، منين نبغيو نلبسوا الملابس ديالنا ما تكونش الملابس ضيقه على البطن ديالنا، وما يكونش السروال اللي غنلبسو يكون مزير علينا، يكون الملابس مفضفضه، يكون واسعه شويه، باش هكا ما نحاولوش نضغطوا على داك القرحه ويعني وتزيد تضاعف لنا الاعراض ديالها وتزيد تمرض لينا. باش نحاولوا عليها هكا باش تقدر تشافى لنا دغيا. ويعني شي حد الحويجات كيكونوا بساطين ما كنردوش ليهم البال وكيكون مسبب لنا مشكله. كاين بعض الناس اللي كيكونوا يعني كيكونوا كياكلوا الماكله كيديروا اما طاجين اما كيكونوا كيخلطوا الماكله ديالهم وما كيعرفوش الحرقه منين كتجيهم ولا الارتجاع منين كيجيهم. ضروري خاص الناس يبداو يجربوا في الماكله. بحال دابا بعض المرات كناخذوا الخضره مخلطه في شي طاجين وكناكلوا معاها نشربوا معاها من مورها اتاي ولا شي حاجه. اولا نسيت ما درت لكمش على الشاي وعلى القهوه، خاصنا نحيدوهم بصفه نهائيه لان مشتقات الكافيين كامله خاصنا نحيدوها لانها حتى هي كتطلع الحموضه. ولا كنا لازم ناخذ الشاي، ناخذ الشاي خفيف، يكون خفيف بزاف. ما ناكلوش الماكله مخلطه، دائما نبقاو نجربوا كل مره نديروا واحد الحاجه باش نعرفوا شنو هي الحاجه اللي كدير لنا الحرقه. كما قلت لكم لان بعض المرات كناكلوا الماكله مخلطه وما كنعرفوش شنو هي الحاجه اللي كدير لنا الحرقه. ضروري خاصنا نبداو نجربوا في الماكله باش نعرفوا شنو هي الحاجه اللي كتسبب لنا الحرقه، وهكا غادي نقدروا نحيدوها باش نقدروا نتخلصوا من هاد قرحات المعده اللي كنقول لكم بانه مرض ماشي سهل. المرض اللي هو يعني شحال الناس كيبقاو يعني ما كيعرفوش كيفاش يتخطاو الاعراض ديال هاد القرحات المعده. كيكون عندهم الحرقه ولا كيكون عندهم دائما كيحسوا بواحد الحموضه في المعده ديالهم، الماكله اللي كياكلوا كيضرهم. ضروري خاصكم تاخذوا واحد الخطوات لان اللي كنعتبرها انا في الحقيقه ماشي زعما ما نقول لكمش سهله وما نقول لكمش صعيبه. الا كانت عندكم العزيمه وكانت عندكم الرغبه غتقدروا تستمروا بهذا، تحيدوا ديك العادات السيئه وتتبعوا واحد النظام الغذائي اللي هو يعني مناسب لكم. لانه دائما كما كنقول لكم راه ما كاينش واحد النظام غذائي كيمشي مع جميع المرضى، كل واحد والحاله ديالو. يحاول كل واحد يكون طبيب ديال راسو، كل واحد يمشي خطوه خطوه، يبقى يعني يلتزم بهذه النصائح سواء اللي كنعطيكم انايا واللي انا بالدور ديالي انا عندي الطبيبه ديالي ديال الاختصاصيه ديال الجهاز الهضمي اللي كما قلت لكم نفعتني بزاف هاد النصائح هذه. بالحق انا طبقتها من الاول حتى الاخر، وكنت اي حاجه كنبغي ناكلها واي حاجه كنديرها ضروري خاصني نفكر فيها ونفكر في النصائح ديال الطبيبه ديالي. والحمد لله بهاد النصائح يعني صرت منها بزاف وقدرت نعبر البر الامان وتجاوزت ديك المرحله. بالنسبه للناس اللي كيخليو لي في الكومونتير كيقولوا لي بان قرحه المعده هي بالاخص الناس اللي عندهم القرحه المزمنه راه ما كتبراش. بالعكس قرحه المعده كتبرى. خاصكم غير شويه الصبر، خاصكم الالتزام بالحميه، الالتزام بالاكل الصحي اللي كما قلت لكم خالي من الدهنيات، خالي من المشروبات الغازيه، خالي من يعني. وواحد الحاجه المشاهدين سمحوا لي نسيتها، انا دائما كنحاول نعطيكم ادق التفاصيل. واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف ان منين نكونوا كناكلوا نحاولوا نمضغوا الماكله ديالنا مزيان عاد نصيفطوها للمعده، لان المعده ديالنا مديوره ماشي باش تمضغ لينا الماكله. خصنا نصيفطوا لها الماكله ممضوغه. ناكلوا الماكله ديال الناس اللي عندهم قرحه المعده يمضغوا الماكله مزيان عاد يصيفطوها للمعده. بهكا غادي نخليو المعده ديالنا مخففه ما تكونش عليها واحد الضغط. ونحاولوا ما ناكلوش الماكله واحد الكميه كبيره، نحاولوا نديروا الماكله بكميه قليله، نقسموا الوجبات ديالنا باش ما يكونش علينا واحد الضغط على المعده ديالنا، باش هكا تقدر تهضم لينا بكل اريحيه. لان المعده هي واحد الجهاز يعني جهاز هضمي مديون واحد الحاجه معينه. كاين الناس اللي كياكلوا الماكله مزروبه وما كيمضغوش الماكله مزيان، وهذا الشيء كياثر عليهم وما كيعرفوش شنو هو السبب اللي يجعل الماكله تضرهم في المعده ديالهم ولا يكون عندهم واحد عسر الهضم ولا شي حاجه. وكيكون غالبا واحد ابسط الحويجات اللي هما ما رديش ليها الباب. لهذا فكنصحكم باش تمضغوا الماكله ديالكم مزيان عاد تصيفطوها للمعده ديالكم. كنتمنى من الله ما نكونش نسيت زعما شي حاجه اللي كتكون مهمه بزاف. كنتمنى الله ولا حتى نسيت شي حاجه ان شاء الله في فيديو اخر نديروا لكم. حنا ما يعني انا الهدف ديالي كامل وهو نفيد المشاهدين ديالي. في اخر هذا الفيديو كنقول لكم شكرا بزاف، شكرا للتتبع ديالكم، شكرا على الكومونتير الزوين اللي كتخليو لي، شكرا لكم بزاف. ما تنساوش تشتركوا في القناه
تعليقات وتخلوا لي واحد الاعجاب، واحد التعليق زوين المشاهدين. شكرا لكم بزاف، تم فيديو اخر ان شاء الله.